بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وفعلوا الخير لعلكم تفلحون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الصلاة عماد الدين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. خوب نام محمد ہے اے مومنوں صلی اللہ علیہ وسلم. خوب نام محمد ہے اے مومنوں جس میں نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں. خود خدا نے یہ فرما دیا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں. ظلم پہ ظلم سہ کے یہ بولے بلال. ظلم پہ ظلم سہ کے یہ بولے بلال. ظالموں یہ تمہارا غلط